دونك عندنا هاد الايكواسيون هادي خصنا نحلوها بحال اي ايكواسيون. غتجبدو الدلتا تشوفوا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك الدلتا كتساوي هي بي او كاري موان 4 ا سي، هادي ا، هادي بي، وهادي كاملة هي سي. دونك الدلتا كتساوي بي او كاري، دونك هادي كاملة جوج اوميغا زيرو او كاري بلس 7 اوميغا زيرو او كاري او كاري موان 4 موان 4 ا سي. هو واحد سي، هو واحد سي هي هادشي كامل. غنشروها موان 32 اوميغا زيرو على بوسونس 4 موان 28 اوميغا زيرو او كاري اوميغا زيرو او كاري. دونك هادي هي الدلتا. غنشرو هادي الدلتا ايكال 4 اوميغا زيرو على بوسونس 4 بلس 49 اوميغا زيرو على بوسونس 4 بلس دو فوا ا بي، جوج في جوج 4 في 7 28. دونك تساوي هي 28 اوميغا زيرو او كاري اوميغا زيرو او كاري موان 4 اوميغا زيرو على بوسونس 4 موان 32 اوميغا زيرو على بوسونس 4 موان 28 اوميغا زيرو او كاري اوميغا زيرو او كاري. هادي غتمشي مع هادي، هادي غتمشي مع هادي، كتبقى لك الدلتا كتساوي 49 ناقص 32. شحال كيعمل الحساب الديني دا؟ غير قلنا النتيجة 49 ناقص 32، دونك هي 17 اوميغا زيرو على بوسونس 4. دونك هادي هي الدلتا ديالنا، دونك الدلتا بوزيتيف. دونك عندنا جوج سوليوشن اكس ان و اكس دو. نبداو دابا. اكس ان السوليوشن الاولاني اكس ان كيساوي هو موان بي موان غاسين دلتا موان بي موان غاسين دلتا سور 2 و اكس 2 هو موان بي بلس غاسين دلتا سور 2. دونك اكس ان ايكال اكس ان بي شحال اذا عملتي للموان هي 2 اوميغا زيرو او كاري بلس 7 اوميغا زيرو او كاري موان غاسين دلتا غاسين 2 27 غاسين 2 27 اوميغا زيرو. هادي اذا عملتي للغاسين غترجع هي الاو كاري سور 2 الاول واحد. دونك اكس 2 حتى هو غيكون كيساوي 2 اوميغا زيرو او كاري بلس 7 اوميغا زيرو او كاري بلس 27 اوميغا زيرو او كاري سور 2. دونك هادو هما لي سوليوشن اللي عندنا. صافي هنا صافي غنعملو بأوميغا زيرو أو كاري، وهنايا عاود بنفس الشي. دونك 2 أوميغا زيرو أو كاري بلس أوميغا زيرو أو كاري فاكتور دو 7 موان 17 سور 2. غادي نقدرو نختزلوها مع هادا ونخليوها تجي على هاد المقام هذا. هنا هادي صافي هي هاديك صحيحة. 2 أوميغا زيرو أو كاري plus oméga 0 au carré facteur de 7 plus 17 divisé par 2. دونك كما كتشوفوا شكون اللي كبير هنا، شكون اللي كبير بين هادو؟ اولا بلاتي قلنا في الاول بوزينا اكس كتساوي اوميغا او كاري امبليك اوميغا ايكال هي الغاسين دو اكس. دونك اوميغا ان ايكال الغاسين ديكشي كامل اللي هو الغاسين دو اوميغا 0 او كاري بلس اوميغا 0 au carré 7 moins 27 divisé par 2. Oméga 2 égale la racine de oméga 0 au carré plus oméga 0 au carré 7 plus 17 divisé par 2.
شكون اللي كبير هذا وهذا؟ باين حيتاش هذا فيه الناقص هذا فيه الزائد، دونك اوميغا دو سوبيريور ا اوميغا ان. وعندنا ديك السوليوشن اللي كنا جبرنا قبل، السوليوشن اللي كان قبل شحال كان هو اوميغا كيساوي الغاسين دو اوميغا زيرو او كاري بلس 5 اوميغا زيرو او كاري. دونك هادو هما لي 3 سوليوشن اللي جبرناهم. قالك اوميغا 3 3 بريم نعطيوها لهادي الكبيرة، دونك غنعطيوها لهادي، دونك هادي هي اوميغا 3 بريم. اللي صغيرة منا هي هادي. شكون اللي كبير؟ هادي وهادي. عندنا هادي وهادي هاهما متساويين في هادي، دونك هادي 7 ناقص غاسين دو 17، 7 ناقص الغاسين دو 17 كتجينا 2.87، و 2.87 قسمة على 2 ديفيزي باغ 2 كتجيلك هي 1.43. هاد الريزولطا هادي كتجي 1.43. 1.43 صغيرة بزاف من 5، دونك هادي غتكون هي اوميغا دو بريم، وهادي هي اوميغا بريم. غتكونوا دابا فهمتوا هادشي. دابا نمشيو للكيستيون الاخراني. سيزيام كيستيون قالك rechercher les modes propres. recherchons كاين واحد السينا recherchons les modes propres. طبعا غنفتشو على لي مود بروبر. شنو هما لي مود بروبر؟ لي مود بروبر عندنا 3 دوغري د ليبرتي. مثلا اذا عملنا واحد شي دوغري د ليبرتي تيتا 1 سور تيتا 2 وعطانا واحد، ولا تيتا 2 سور تيتا 3 وعطانا موان 1. اولا اذا مشيتي بقيتي جبرتي هاد لي سوليوشن هادو وبقيتي كتعوض فيهم جبرتي هاد لي سوليوشن هادو 1 2 3، عوضتي شي واحد فيهم وجبرتي واحد ولا ناقص واحد، غتعرف بلي داكشي كامل اللي عملتي قبل راه داكشي صحيح 100%. اذا جبرتو هاد الريزولطا هادي واحد، غتقولوا مود باراليل ولا مود اونتي سيميتريك. كيتسمى يا اما مود باراليل ولا مود اونتي سيميتريك. وملي كتجبرو ناقص واحد كيكون مود سيميتريك. صافي داكشي اللي غنعملو. غنمشيو حنايا نختارو اسهل بولساسيون، هو هذا. غنعوضوه في ديك لي زيكواسيون اللي كنا جبرناهم. هما هنايا الاولانيه نعوضو هذا هو اوميغا، وغنعوضوه هنا. هما لي زيكواسيون عندي هنايا. دونك ها هما لي زيكواسيون كتبتهم هنايا، هادو ديجا حسبناهم. شنو كنعملو؟ كنعوضو هاد لي بولساسيون. هذا قلنا نعوضو البولساسيون البري سامبل اللي هو هذا،
اذا عوضتو هاد لي بولساسيون هادو يعطيكم شي ريزولطا ماشي هما هادوك، ما يعطيكم حتى شي مود. دونك هاد البولساسيون هذا هو اللي يعطيكم شمن مود، واش مود سيميتريك ولا اونتي سيميتريك. اونتي سيميتريك اللي هو باراليل. غنعوضو هذا رومبلاسون. رومبلاسون سميوه سميوه remplaçons dans les équations. Dans les équations, donc les équations, le système d'équations, les donc هاد اوميغا هادي غنعوضوها بهاد الشي هذا. هاد اوميغا او كاري غترجع هي، غنعملو هادي او كاري غتبقى لك هي. دونك اوميغا زيرو او كاري في ليكواسيون الاولى موان اوميغا او كاري، عملنا هادي او كاري موان اوميغا زيرو او كاري موان 5 اوميغا زيرو او كاري موان اوميغا زيرو او كاري تيتا دو ايكال زيرو. هادي غتمشي مع هادي، هادي مشات مع هادي. دونك هاد هنا تيتا ان كانت امبليكي لك تيتا ان ايكال تيتا دو ايكال زيرو. نعوضو في الايكواسيون الثانية اوميغا زيرو او كاري بلس دو اوميغا زيرو او كاري موان موان اوميغا زيرو او كاري موان 5 اوميغا زيرو او كاري موان اوميغا هنا تيتا ان كاملة تيتا دو موان اوميغا زيرو او كاري تيتا ان موان اوميغا زيرو او كاري تيتا 3 ايكال زيرو. هادي غتمشي مع هادي دو موان 3 دو موان 5 سي موان 3 كي ايكيفالون موان 3 اوميغا زيرو او كاري تيتا 2 موان اوميغا زيرو او كاري تيتا 1 موان اوميغا زيرو او كاري تيتا 3 ايكال زيرو. هاد اوميغا زيرو غيمشيو كاملين غيتسامبليفاو حيتاش عندنا ايكواسيون كتساوي زيرو تساوي زيرو. دونك كتجبرو هنايا بلي تيتا 3 تيتا 2 تيتا موان تيتا 2 موان تيتا 1 موان 3 تيتا 2 موان تيتا 1 qui équivalent moins 3 oméga 0 au carré θ 2 égale oméga 0 au carré facteur de θ 1 plus θ 3. حنا عندنا واحد ايكواسيون هنا كتساوي زيرو، بديت هادو من الطرف الاخر عملت اوميغا 0 او كاري غنختزلو هادي. عندنا θ 2 ايكال زيرو كنا حسبناها، دونك θ 2 ايكال زيرو. حنا كنفتشو دابا على شي رولاسيون اللي غتعطينا واحد وناقص واحد باش نقولولو شمن. دونك كتساوي زيرو qui implique que θ1 égale moins θ2 implique θ1 sur θ3 égale moins 1. θ2 كنا جبرناها زيرو دونك عطاتنا moins 1. دونك شمن حالة حنايا دونك مود سيميتريك. دونك le pulsation oméga 2 correspondent au mode symétrique. دونك صافي نكونو دابا سالينا هاد الامتحان. هذا راه امتحان طويل كاين خصكم تساليوه في 45 دقيقة. انا كنعقلني ساليتو كانت ديكو 50 دقيقة كنت ساليتو. كما قلت لكم في الاول راه اليمون يعني كتخدم فيبراسيون كتخدم اناليتيك بجوج بهم عاد كيتسموا راه موديل كامل كل واحد على 20 اناليتيك على 20 هذا على 20. دونك صافي كنصحكم تخدموا الفيبراسيون بزاف حيت هي اللي كتعاونك باش تفاليدي الموديل.
اناليز كطيح شويه مربجه هادي. كنكونوا سالينا هاد الفيديو هذا. تهلاو في راسكم.